ايه. وكلهم يداومون بيه. ايه. ومن اقول لك تعال تجيني. وين اجي؟ المدرسة English. شكو جاي المدرسة؟ طيب طلاب، شبيك؟ هم يقولون خلي يجيني. يلا هاي الايام اجيك. لا حتى بس لحد تجي هذا؟ تاخذني. هو لا أجي. مو لحد هذا. اجيك للبيت النوم نروح. اخبر الطلاب قبل بيوم عمود يداوم، يمكن واحد ما يدري ويغيب. شو تقولي لهم؟ اقول لهم ما يجي حسن، كلهم يداومون. ولا شخص. خاصة رسيلي رسول. ولا رسيل وعباس. وإذا أجي إيه عباس. اذا اجي اسال عليك نقول لي كساله. مو مثلك احنا عشان- نبغي تجي تاخذني. ايه. ما تجي، تعال لنا يوم خميس. هسه احد لو خميس؟ خميس. لا احد. خميس. يلا يعني بعد اذا خميس بعد تاخذني. مو عيد ميلادي، تسوين عيد ميلاد وما نفس ما سويت التالي. وين سيدي ميلادي شو وقت؟ الجمعة، مو الجمعة اللي وراها. وين سيدي نسوي لك إياه؟ مثل ما سويت بدادي أسف. بالقريب، انا هم اريدك تسوي لي بالقريب. وشو تريدين هديه؟ اريد انا ما جبت لي هدية. يلا جيبي شو اسمه؟ ايفون، توعدتنا بايفون. ايش قد؟ عمي امشي بجيب لنا، خلصنا من أيوة. علوش. انا بس ابي التليفون لحتى بالواحد. يعني انت هديتك تريدين ايفون؟ ها؟ هديتك تريدين ايفون؟ اي والله. يلا انا من اذا كذبت بعد ما عيد ميلادي هاي قريب هسه. إيه. شو راح تجيبي لي؟ انا ما جبت لك شيء مني. ها؟ بعد انا ما اجيب. يلا يلا، يلا يلا. اجيب لك تشيح. كذاب، راح عيد ميلادي وراح. والله عيد ميلادي لا والقانون نفس ما هسه. سوينا تتذكر هاي شنو بالسنة مرتين؟ لا هو هسه واحد. والله راح. والله 1/1 عيد ميلاد. من كان رجلك توجعك. اي 1/1 عيد ميلاد. طيب هاي حطت يا ريحة. الريحة من حطتها؟ انا ما حطيت ولا قطرة. لا هاي زينب حاطة ريحة. منك يعني مين؟ هاي جوا؟ لا. ها. من هنا. اكو واحدة جوي. وين جوي؟ ونبرد جوا شلون؟ وين هذا الجو؟ خلينا نحط. خلصنا من المدرسة؟ لا شنو سالفة هاي؟ بعدنا ما ممتحنين شهر الثاني الأول. بس مو شطار من دوما. مثلك. هاي على وجهك. والله.